زحلفة حموش عربي قدم حموش عربي قدم تمالون خشاب قدم ساعات سنوات مالتي خشاب قدم زلو ناي حموش ناي عربي ناي قدم برهانو جولاي مرحو نيرو تأخيبا ناي أبي أحمد لعلو توتادرو عزيز تأخيبا ناي 9 جنبارات بلاش حدش تخلت جنبار ناي 9 إزتات بلاش خلت حدش إزتات تايشلو سلازي اليوم أكيوم يغني 3 معالتي حاموش عربن قدام برهانو جلا تمال قدمي قطري سنبت أبي أحمد أكيوم نيرو تاركانون ترقيبي يفتا أخيبا أبي أحمد كوم كله ناي تأخيبا برهانو جلا أكيوم زقني already كلتا نغري حدا أبي أحمد ناي إتماجر شوم لو تخجبر يدللو هزي أبي أحمد دلي وزلو عالم شد قفي جنرال عالم شد قفي دي زلو مروخ عالم شد قفي مالتيو بمختل إتماجر شوم معرك ناي تكنيك وجن ناي توكسن وانا حلافي خوينو زقلقل زلو مالتي في اللايقع ميكانايزد لعل حلافنا زلو يعلم شدق في مالت خافتو مرخات حداي أبي أحمد نو يدوليو نقرقن بخالي وقن كعا جيتاچو قدينان برهانو بقالن استوهالو جنرالات دما اتي تماجر شمنت لابعلوم يدوليو ولو مالتي سلازي لتي تماجر شمنت كددم أمانجو من عالم شت دقفين برهان جولان بحدلو already برهان جولان أبي أحمدن لعالم شت دقفيس خون سلازدالي مالتي بحالي وجن دما نحنا سينيرينا بنايوج سكيل بكل نجارون نحنا الحشناين علوم ذكر آخر زلوا دما جيتاچو قدينان برهان بقالن يوم so more or less نحن نحزلوا هذي أمانجو عالم شت دقفين أمانجو جيتاچو قديناني برهان بقاله بزحي إغنور تغيري سلازي تنايتا ماجر شمشمنت ناي أورمو بلتقنا طرح أورمو يزود عدر زلو مالت محرا يلت دوب يلت خالي بيهر يلت so competition زلو within أورمو تولتي لعلو توتادراو عززتي كوينو لو أمونغو عالم شدق فين جيتاچو قدينان تمالي أبي أحمد عالم شدق فين كون فقادنيا نيرو كبيد نحن حسل التفترقن وسانه خاي هابا يوتي دلو سلازي حساب حزينه صارنا عالم شد دغفي دي كون يتماجر شو ويس جيتاچو غدينا حبيران رينا ابتقصلو سومنات وشت مالتيو منالبات نايقلتي موسانه دتناي ابي احمد وتادراو ازستي زخفافل سلازخونن لا حدغا زقالع سلالخونن ابي احمد سويل برهان جولا خمزلو يقصل خبل يخليو سو حانتي زياتا اخيبا تا خاليتي أب تجري كاب حدار 14 جميرو زناي حدار حزنا يزلنا بحرق التسوم جميرو فولي زمچا زبحال نمجمار مدلاواتهم وديهم الله او العلو توتادرو ازستنا ابي احمد بييط وديهم الله سمعنت وديهم الله مالتي زمچا زي بفولي امخارينا زمرحو صارقانيو اب تحت صارقان دما ناي تجري ناي ساند موديل ناي مأتو ناي موصي بفولي أمرار حاقينو بأبي أحمد تمزلو منجاجيو يوهانس منجاج مالتيو زي أتوميوم طب تقرأ زي قبر زمتشا تحجزلو بفولي منجد مالتيو كاوغتيلو ناب إيرترا دحرنا تقرأ زلو خناتات لو إيرترا مارش خمل جوريو أنفي تملو أفتنا إيرترا ساموران أبابا وتادسن بالعلواين تناي ممرح عدل علوم تواهيليو لاي بوشتي زمصني حبريتا صوت مارشينج حدار 14 يخجمر زبل امن انفي تملو اب تግራይ لمنتاي اب تግራይ ناي قدن كوينات خجمر አሎ حدار 14 زبل خم ريزن اغميتمو زلو خم مخنيات حدا ناتنا سراويتن ناي مكلخال عقمن غزي بلتوهاو قطري ناتداخمه ناتفلاليه خيد كلو ناي حوحت تغادلتግን ناتطناخرو اليانس نافطرو يلون نفانون نونغون مس ኤርትራውን
እናተጻመዱ እናሐየሉ እዮም ዝመጹ ዘለው ሶዚ ግዜ ተተዋሂዎ ንሕና ንብላ ዓለና ብድውልና እዩ ካልኣይ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ዘሎ ኩነታት ዓመፅ ቀዲሙ ክልዓል ይኽእል እዩ ስለዚ እዚ ነገር እዚ ግዜ ብልሃብና ቁፅሪ ህወሓት ላተርንዐ ልፋኖ እውን ልኦላ እውን እናተሓበረ ብድሕሪት እውን ሻዕብያ እውን ስለ ዘሎ ንሕና ብድውልና ንሰዓር ስለ ዘለና ናይ ግድን ሕዳር 14 ሕዚ ዝመፅእ ዘሎ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ፍሉይ ዘመቻ ዝብል ተልእኾ ዘለዎ ጻድቃን ብላዕለዋይነት ኣመኻርነት ዝመርሖ ዮሃንስ መንጋግ እውን ኣብ ናይ ካርታ ኣብ ናይ ኣንፈት ኣብ ናይ ዝተፈላለዩ እዝታት ኢዱ ዘእትወሉ ወራር ክካየድ ኣሎ ተባሂሉ ተወሲኑ ኣሎ ማለት እዩ ስለዚ ታይስም ከም ፕላን ተቐሚጡ ዘሎ ኣብታ ናይ መጀመርያ ሰሙን ማለት እውን ኣብ ናይ ሕዳር ካብ ሕዳር 14 ክሳብ 21 ዘሎ ኣብ ትግራይ ዘለው ብዋናነት ላዕለዎት ኣመራርሓ ወታደራዊ ኣመራርሓ ማለት እዩ ታርጌት ክግበረሎ ብዋናነት ላዕለዎት ወታደራዊ ኣመራርሓ ታርጌት ክግበረሎ ብድሮን ክውቃዕለዎም ዝብል እዩ ቀፂሉ ስራሕ ፈጸምቲ ታርጌት ዝግበሩ ተነፂሮም ኣለው ማለት እዩ ካብኡ ድማ ማእኸላይ ኮሚቴ እውን ሓደ ኣለዉ ዝብል እዩ ካብኡ ቀፂሉ በዝሒ ሰራዊት ዘለዎ ኩሉ ናይ ድሮን ዝተኣከበሉ ቦታ ናይ ድሮን ታርጌት ክንገብሮ ኢና ካብኡ ናይ ነዳዲ ዲፖ ተሽከርከርቲ ሜካናይዝድ ሞተራይዝድን ከም ፒኤምፒ ታንክት ሃልየን ኦራላት ሃልየን ዝብል እዩ ካብኡ ናይ ሬድዮ ርክባት እዚኦም ታርጌት ክኾኑ ኣለዎም ዝብል ኣብቲ ናይ መጀመርያ ሰሙን ማለት እዩ ካብ 14 ሕዳር ክሳብ 21 ሕዳር ማለት እዩ ድሕሪኡ ሂማን ዌቭ ምእታይ እዩ ዝብል ፕላኖም ብማስ መልክዕ ብምድሪ ምእታይ ኣብዚ እዩ መንሽሙ ክፃወት ጻድቃንን መንሽሙን ዮሃንስ መንጋግን ዋና ፕላኖም ኮይኑ ዘሎ እዚ እዩ ሶ ኢትስ መስት ኢሎም ወሲኖም ኣለዉ ማለት እዩ እታ ናይ መጀመርያ ኣነ ለዋኹም ልመፅኣ ኩላ ቀንዲ ነጥብ እዚኣ እያ